عدة الشوي والطبخ وشالوا العيلة ورايح. حتى إيمان وحنان قاعدين وين بالحديقة عم بيشيشوا. فظاعة، شكله كلنا ناقصه فيتامين D، ما بعرف D ما بعرف شو هو هذا. اللهم عافينا. لا شو صار؟ عم سوي تعديلات، بدي يدخل مخانيس. بحب يدخل مخانيس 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 مخانيسني، والشعب كله مخانيس مخانيس مخانيسني، والشعب كله مخانيسني. يلا والشعب كله بده يتخنس، مو بده يتخنس وخلص، بس انا عم تطلع المواهب. فظاعة. عندي فكرة تناسب كل الناس، كل الشباب. انا افضل كل الشباب اللي في جواتهم في شرموطة هيك مرة عاهرة يطلعها. خلاص 2023 ما حدا حقول لك شيء، ما عجبك الوضع حاب حالك روح على اوروبا، طلع مواهبك باوروبا او بامريكا عادي. اترك بلدك، شو بدك انت؟ فيك شرموطة جوا بدها تطلع، شو شلون بدك تطلعها؟ اقول لك روح شوف تايلاند. ايه تايلاند، ايه هنيك ما حدا حيقول لك شيء، طلعوا الشرموطة اللي فيكم عادي. ايه يلا دخلكم بلادكم فيكم، بس تخافوا من العادات والتقاليد. خروا لي على العادات والتقاليد وطلعوا لي الشرموطة اللي هيك جواتكم هيك فخر وعز. قولوا نحن جيات ونحن شمالات ونحن مع الزمن حاصير متحولات. ايه وماله، صيروا صيروا اكتروا اكتروا، عشان ما بدنا نجيب اولاد للعالم كثير. خلص اعطوني ال look، ارجوني ال look، بلا قانون بلا عادات تقاليد بلا طيزي. بدي يحبسوا كل البلد، هن ما راح يحبسوا حدا بالعادات والتقاليد. خلاص طلعوا لي هالمرة اللي جواتكم يا شباب. كل مين هيك حاب يكون gays، حابة تكوني lesbian، حابة تكون جاي متحول، حابة تنام مع بنات او اولاد في نفس الوقت، طلع هالشي اللي بداخلك، طلع ولا what the fuck. ايه يلا طلعوني، خليني اتفرج واشبع عيوني هيك، اشوف العالم كله صار gays ومتحولين وانبسط اكثر واكثر هيك. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني، صح ولا لا؟ صح. اللهم عافينا. وبالنسبة للنسوان المتزوجين، يعني لو اكتشفتي بعد فترة انه زوجك يحب الاولاد وانه هو gays وانه يحب يلبس فستان، هون خذي يعني خذي يعني الحياة حلوة، بالعكس صيري صديقتها، مكيجين بعض، البسوا فساتين بعض، وانت كمان روحي شوفي حياتك عادي. قول لها حياتي، انت روح شوف حياتك وانا اشوف حياتي. تفاهم حلو، حلو التفاهم. خليه هو يروح يشوف حاله مع الشباب، وانت تصيري lesbian وحبي البنات، وماله وماله وماله. ايه هيك بدي اياكم تكونوا منفتحين متفتحين. وعطل لك مثل هاي معطية لك كمان. عطل لك. وانت عطل لك شعراتك اللي هيك، وانت كمان عطل لك بالقبعة. Oh my God. Are they related to each other? وين؟ شوف انا شخص بحبني لدرجة تخوف، فمهما تقول عليا زيك زي الجزمة اللي انا لابسها بالظبط، shoes.